الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله تعجيل در فرج آقای امام زمان اجماع الصلوات الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين علي حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان سبحانك يا لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أنت الغوث الغوث خلصنا يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعمة. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت. محمد وآل محمد. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي، وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن عليا أنت الغوث الغوث يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطروب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا إله إلا أنت يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا علي ويا زين صل على محمد وآل محمد دعاء فرج اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. خاتم الأنبياء والمرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك ابن رسول الله السلام عليك ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك غريب الغرباء السلام عليك معين الضعفاء والفقراء السلام عليك أنيس النفوس السلام عليك شمس شموس السلام عليك راضي بالقدر والقضاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك صاحب الأسر والزمان اللمان من فتن الزمان السلام عليك شريك القرآن السلام عليك خليفة الرحمن السلام عليك إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وجعلنا من أعوانك وأنصارك والمستشهدين بين يديك ورحمة الله وبركاته. سلام بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن
सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हादिहि साअ व फी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफिज़ा व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्दका तव्वा व तुमत्तिअहु फीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। करीम शाह साहब की सेहत सलामती के लिए 5 दफ़े साहिब की तिलावत करें। खुदा इनको सेहत सलामती और तूल उम्र अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यजीबुल मुस्तग़फ़िर व यक्शिफुस सूअ अम्मा यजीबुल मुस्तग़फ़िर